راجل لي راجل، راني بنهضر معاك خويا، ما تنزلنيش. قول لي يا حبيبي، قول لي. ايوا، السلام عليكم رضوان خويا. عليكم السلام أخو. راني نشوفك ذو اليامات راك حاط مع الجزائر بزاف انت يا ذو اليامات. لا، انت خويا، خويا جزائري، خويا انت يا. نعم، مانيش خوك انايا. ولكن انا كنعتبر بنقول لك حاجة سي رضوان، اسمعني رضوان، بنقول لك حاجة يا خويا. انت يا دروك وين عايش؟ دروك وين راك عايش؟ وين راك عايش؟ عايش بين وبين، على حساب. لا، قول لي وين، est-ce que راك في المروك ولا راك خارج المروك تاعي؟ على حساب، كل مرة فين كنكون عايش. آه. شوف، بدل ما تجبد مواضيع على الجزائر، نقول لك يا خويا الها في المروك تاعك، في المغرب تاعك، في الشؤون تاع المغرب تاعك، ومن بعد روح هضر على الجزائر. الجزائر راهي كبيرة عليا انا وانت راهي كبيرة علينا يا خويا، راك فاهم؟ الها في السبته تاعك، الها في الصحراء المغربية اللي راها، راك فاهم؟ الها في ميليليا هذه باش تجي تهضر على الجزائر، راك فاهم خويا؟ راه ما سمعتكش مزيان. هضر على السبته. شوف، بدل ما تهضر على الجزائر هضر على السبته وروح هضر على الريف تاعكم، راك فاهم؟ هضر على بلادك، ما عندك ما مدخلك في الشؤون الجزائريه. الثانيه قلتي لي اش من صحراء غنتلها فيها؟ ها ولا الصحراء الغربية راه جاية في تيندو، باينة نضربوا عليها يا خويا. بما انك انت كتقول ليها غربية وكتدخل راسك في الصحراء الغربية المغربيه، فتقبل انني نناقش معاك القبايل، عادي جدا. يهضر على بلادك، ما تهضر. انا قبايلي وطني الجزائري خويا، انا ما تشرفنيش هذه اللي تحت تحكي لي على الواسم، ما تشرفنيش خويا، سمعتني؟ ديري mute، مانيش نهضر معاك، راني نهضر مع الرضوان. انا نهضر مع الرجاله، ما نهضرش معاك انت. واخ، بغيتيني ما نناقش معاك القبايل؟ بلاتي، بغيتيني ما نناقش معاك القبايل؟ لا، راني نهضر معاك رضوان، انا ما تحاورش مع هادي، نتحاور معاك انت. انا تحاور معايا، انا تحاور. بغيتيني ما نناقش معاك القبايل؟ ما تناقش معايا القبائل. شوف، بنوصل لك message صغير، راك فاهم؟ بنوصل لك message صغير. شوف رضوان، رضوان، شوف شوف رضوان، قارع، شوف، قبل ما تنزلني بنقول لك حاجه، بنقول لك حاجه، بنقول لك حاجه. شفت هذه الفتنة اللي راها صاريه؟ اسمعني، هذه الفتنة اللي راها صاريه، امام ربي نقسم لك بالله في الاخرة غادي تدي الوزر تاعو، نتايا اللي تحمل هذه المسؤوليه. راك داير فتنة كبيرة نتايا، على بالك راك داير فتنة. انا نقول لك je préfère، اسمعني، نقول لك message خويا صغير. راك شوف، الجزائر كبيرة عليك، ما تهدرش عليها. الها في المروك تاعك، في المغرب تاعك، اهدر مع الخميسات، مع الريف، هذوك الصوالح. شوف، déjà نتايا ربي راه ساقطك في الدنيا قبل الاخره. عندك روح روح دير عملية تجميل لعينيك، روح ومن بعد روح هدر للجزائر. ça y est، ساقطك ربي نتايا. صحيح، وغنهضر معاك في القبائل، وتحيا القبائل والشعب القبائلي حرا ابيه. هو من حقي اخويا، وانا كنتضامن مع خوتي القبائل صاحبي. الشعب القبائلي واش انا ما نتضامنش معاه؟ من حقي يا صاحبي. انا صاحبي بغيت نناقش، بغيت نتضامن مع خويا القبائلي. كاينه 12 مليون في الجزائر وكاينه 3 ولا 4 المليون برا، والدستور الجزائري، وهما مساكن هادو عندهم الجنسية الجزائريه، فرضت عليهم الجنسية الجزائريه، والدستور الجزائري كيقول لك مع حق الشعوب في تقرير مصيرها. شكرا خي عبد الهادي. الدستور الجزائري كيقول لك l'article 31، كيقول لك كان 30 وقيلا ولا 31، الا بقيت عاقل كان 30 ولا 31. شكرا فريا. كيقول لك نحن مع تقرير حق الشعوب في تقرير مصيرها. وشفت واحد المقابلة كره القدم ما بين جوج فراقي، انا تفاجات l'ampleur ديال داكشي اللي شفت. اولمبيك اقبو وشباب بلوزداد، وشفت الجمهور اش كيطلب، قلت ويلي، il faut انا je dois comprendre ce qui se passe. هادشي راه في الجزائر. وشفت حاجة اخرى، شفت القبائل ما صوتوش على فخامة الرئيس، وقلت ويلي، il faut se comprendre ce qui se passe. وشفت كل عام، شكرا للخوت البركاني وخي محمد، شفت كل عام كتشعل العافية في القبايل، النار zéro kabyle، وقلت ويلي. Il faut comprendre ce qui se passe. وشفت قبيلة مظاهره à Paris وقلت ويلي، واش كاع هاد الناس غالطين؟ انا ما شغليش، انا je suis neutre mais je dois comprendre بحالي بحال المغاربه. و je le dis encore une fois، الدولة المغربية ne prend pas position وما كتدخلش في الامور الداخلية للدول. ما كنديروش l'ingérence في les affaires ديال les autres. شغلكم هذاك بيناتكم، ولكن انا من حقي انا نقول ويلي، هادشي اللي واقع كيفاش؟ كنت كنهضر على الشعب. ولا كنا كنهضروا على اقدم شعوب افريقيا، راه مملكة كوكو كانت غا حدانا. اختي القبيليه، اجي، مرحبا بك. ما عرفتكش فين مشيتي. ويلي، واش هادشي؟ ما il faut شي حاجة ne va pas. يلا، انا غادي نجيب الاخوان الاخرين. اصبروا معنا الخوت، صبروا معنا. اخت القبيليه، انا حيت دابا المشكلة مابقاش كيطلع السته، ما عرفتش علاش بقاش كيبغي. ملي كنبغي نقطع الميكرو واحد كنقطعو للثاني. داك الاخت القبيليه فين هي؟ الاخوان راه كاينين بزاف كيساينوا. مرحبا لاله. السلام عليكم. تحياتي، شكرا. والله يا أستاذي، والله يا أستاذ، يا الغالي، يا الحبيب، والله قسما بالله كنت كنكبس و j'ai appuyé sur le bouton، c'est juste par hasard. والله القسم ما كنت باغا نطلع الا ما انا غالسه غير كنكبس نكبس نكبس حتى لقيت راسي راني طالعه. واختي. المهم على مرحبا. ودرتي la يحفظك وينجيك. demande par erreur، درتي la demande par والله الا la demande c'était par erreur، واقسم لك بالله العلي العظيم الا ما انا جالسة كنصلتك وعجبني ال live، ولكن اليوم ال live واعر الصراحه، الغزال، الفن، الحبيب. شكرا. ودابا تعرف الله، ودابا انا والله غادي نقول لك واحد جوج كلمات غير في الضحك. غادي كيقول لك ما بين القراية كاين الضحك. ودابا واحد كيهضر على الدولة ديالو، كيقول لك سير دير تجميل. يا سيدي انت زويون هكاك، العينين مشرقات، تبارك الله، زويون بيض غزال وحبيبنا وغالي علينا حنا، انت عاجبنا هكا. علاش كيقول لك اشنو بغيتي يمشي يدير الشفار بحال هذوك الوليدات اللي عندكم؟ وحشومه وعيب يا عباد الله، يا عباد الله، واتقوا الله يا عباد الله. ودابا واللي كيضحكني، والله القسم لما من قبيلة وانا ملي حليتي ال live وانا كنتبع وكنشوف، زعما كنقول وا عباد الله على عقليه. دابا انتم حلال عليكم وحنا حرام علينا. يا الله يا الله، خذوا يا سيدي، يا سيروا للريف، يا سيروا للصحراء، يا سيروا خذوا، prenez ce que vous voulez. سبحان الله، كما تدين تدان، كما تدين تدان. يا شو دابا الالم، شو دابا الالم، شو باش كيحسوا؟ عرفتي ديك كتحكي اليد مع اليد، عرفتي شنو هي الحكا اليد مع اليد؟ وجربوا دابا، جربوا اللي كتعناو هادي 60 عام وانتم كتعناو بالصحراء وتتعناو، انتم دخلتوا دوك اربعة ديال جوج دريالات ديال مونيكا ديال العشور ديال الريف، خذوهم، يلا بصحتكم، ديروا لهم تقرير المصير. Ouais, ونتسناو le 20 avril. On verra bien qui rira le dernier. هذا هو. عرفتي، واقسم لك بالله ما كنت باغا نطلع معاك في ال live، اقسم لك بالله العلي العظيم، ولكن جات الفرصه. زعما سبحان الله، انا جالسة كنكبس زعما باش نطلع ال live، طالع. وخويا هادشي اللي جاب الله، ما عندي ما ندير لك، اسمح لي والله. ميرسي. الله يطول لك beaucoup. في العمر. باش نقول لك عيد مبارك سعيد ومبروك عليك اختي العواشر. الله يطول لينا وليك في العمر، الله يخلي لك معز عليك، والله يبيض لك الوجه، الله يجعلك كيف الزيت فوق الماء، والله ينصرك. شوف شوف، انا بعدا اليوم ال live ما غاديش نسالي حتى تسالي انت وعاد نهضروا، ولكن يحفظك. اليوم موضوع جميل. غير هما دابا اللي كيهضروا، دابا اللي كيطلع وكيهضر، حسوا باش حسينا حنا. نتوما سبقتوا العيب. حنا اصلا ما كندعموش الماك، حنا اصلا حنا غير كنتفرجوا فيكم اش كديروا، mais نتوما شاد الغباء زعما وكطلعوا كتقولوا لا فرنسا. حقا فرنسا دارت المظاهرة عند فرنسا. يا عباد الله، المهم غادي تسمحوا لي، اخوتك انت الجزائريين، خوتك انت ياك، mais انا ماشي خوتي. اخوتك انت الجزائريين، اتقوا الله في راسكم. سيروا عند فرنسا قولوا ليها اش هاد العيب، قولوا ليها حشمتينا، وسيروا جيبوا ديك الرويصات وكونوا زويونين ودفنوهم وشهدوا عليهم، والله يسر لكم امركم. الله يحفظك. وما تبقاوش قابلين، حنا ما تصوروا منا والو. تحياتي والله يسهل عليك. شوف، merci infiniment. الله ينصرك، الله ينصرك، كمل كمل، يلا سلامه، الله يمسيكم على خير. الله يحفظك اختي، شكرا بزاف، مرحبا. Alors الاخوان سيمو، كامي، اسولي، فريا، محمد، الاخوان اللي قبيلة كانوا كيصيفطوا ما لقيتش l'occasion فين نشكركم، شكرا بزاف. الاخوان اللي كيكبسوا، اللي كيدعموا، تبارك الله عليكم. وانا بغينا غير نفهموا الخوت، بغيت غير نفهم هاد الاخوان ديالنا، الشعب القبائلي مالهم؟ شنو باغيين؟ هبط لتحت لانه كاين بزاف الناس دايرين la demande من التحت وعاد نرجع الفوق. سمحوا لنا غير صبروا، غير كونوا rapides الله يرضي عليكم وصبروا معنا شوية. عليكم محمد، سيدي محمد، مرحبا سي محمد. oui، السلام عليكم. وعليكم السلام اخي، مرحبا بك خويا البرماكي، البركاني pardon، مرحبا مرحبا، شكرا خويا بركاني، مرحبا بك اخي محمد، مرحبا. هذا وين دخلت ال live، واش الموضوع تاعك دوان؟ تا ونزل هبط تتسالي، وراه كاين ها عباد الله تتسالي، هبط حبيبي هبط. على القبائل. Donc عارف وعاجبني نيشان، علاش كتقول لي هذا يلاه يلاه هذا كي دخلت هذا كذا، قول لي رانا داخل. لا لا. ها شي مشكله. هذا وين سمعت مالهم قبائل رضوان؟ مالهم؟ كاين قطع الصوت، ماشي مشكل ماشي مشكل. مالهم قبائل؟ لا، شعب القبائل مساكن اش باغيين؟ ما فهمتهمش انا اش باغيين. ها؟ وين شعب القبائل؟ وين شعب القبائل تاعنا؟ جزء لا يتجزأ من الجزائر. اي مالهم؟ جزء لا يتجزأ من الجزائر. عارف، شكرا خويا السيمو. في الدم. ايوا علاش مالهم؟ قال لك اسيدي خرجوا تظاهرة ولا مظاهره ولا مسيره ولا ما عرف. وين خرجوا مسيره رضوان؟ في الجزائر. فرنسا خويا، فرنسا. تاع الماك، هذوك الماك. الماك. الحركة الارهابية. وعلاش اخويا؟ حركة ارهابية. علاش اش داروا؟ شنو داروا؟ واش داروا؟ مجرد مهرجين، جماعة يعني معدودة على الأصبع، مهرجين لا يملكون لا اعتراف دولي لا جيش لا، عكس الصحراء الغربية، عكس احنا شوف احنا متفقين، جيش وتنظيم ودولة قائمة أركان، هذا مجرد مهرجين. شوف احنا هذه المسألة هذه احنا راضيين بأمر الواقع. احنا سيدي عندكم انتم الصحراء الغربية وعندكم التمثيلية ديال جمهورية لا يقارنوش، ما يتقارنوش بالصحراء الغربية، ما تقارنوش. راضيين بامر الواقع يا حبيبي، افهم. الصحراء الغربية ما تقارنش، عندها اعتراف دولي في اللجنة الرابعة. ما تتقارنش رضوان، حنا انتم ما كنقارنوش يا صاحبي، غير فهمني، حنا رضينا بامر الواقع. المشكل انتم تعتقدوا ان الماك يعني سكارة في الجزائر لانها تدعم الصحراء الغربية، ولكن الصحراء الغربية موضوع يختلف. احنا ما قلنا والو، احنا ما قلنا والو في الصحراء الغربية، قلنا استفتاء تقرير المصير، استفتاء تقرير المصير حبيبي. اختاروا الصحراويين الحكم الذاتي، مبروك، احنا اول مباركين للمغرب. اختاروا الاستقلال من حقهم. اما الماك مجرد مهرجين، هذوك الحركات. السؤال صاحبي، غير اسمع السؤال، ما انت ما مديماريك نكسيري، غير اسمع. قلت لك حنا رضينا بالامر الواقع وقلنا بغيتو تجلسوهم عندكم، قلنا لكم الله يسهل عليكم جلسوهم عندكم. ما قدكمش عام زيدوكم عامين، ما قدتكمش عامين زيدوكم 10 سنين، ما قدتكمش 50 عام دابا زيدوكم 50 عام اخرى. يا اخي شوف، مع هيئة الامم المتحدة ومينورسو موجودة حتى الان، موجودة المينورسو. يا احنا متفقين صاحبي. تكون ماك. حركة ارهابية انتصاريه. تفضل، اسمع تفضل. السؤال صاحبي. تفضل. غير اسمع السؤال. نسال رضوان. دابا حنا قلنا رضوان، ما تحمش. لا، ما بالعكس، انا بغيت غير نفهم. دابا حنا قلنا سيدي الصحراء الغربيه، الجمهورية ديال الصحراء الغربيه، بغيتو تجلسوها عندكم، الله يسهل عليكم، جلسوها 100 عام، ما عندناش المشكل. بغيتو ديروا تمثيلية ديال الريف، نتوما زيدوكم من غير الريف، زيدوكم حتى الشاويه وزيدوكم دكاله، مرحبا، الله يعاونكم. وزعير انا زعير تنقول لك انا ديروا لينا حتى حنا، ديروا لينا. الريف ردة فعل رضوان. وغير اسمع صاحبي. ردة فعل. انا دعم ما المغرب. كنعرفش زعري، غنقول لهم يلا نضربوا التمثيلية تما، ما كاينش دعم المشكل. المغرب. دعم غير المغرب. صبر. دابا انا السؤال اللي عندي هو هادو اللي كتعتبرهم انت مهرجين وارهابيين غيديروا الاعلان ديالهم منين؟ من ميريكان. هي ميريكان ما كتعتبرهمش ارهابيين. واش تعتبر؟ ناس كيطالبوا بحقهم في تقرير المصير. عادي، يخدموا بهم راوية. يخدموا بهم برك، فقط يخدموا بهم. فرنسا ما كتعتبرهمش ارهابيين، كتعتبرهم ناس كيطالبوا بحقهم في تقرير المصير. تروح تعترف بهم امريكان، تروح تعترف بهم فرنسا، من تعترف بهم امريكان وفرنسا كدولة وتعترف بالحكومة المؤقتة الارهابية تاع فرحات، يعني تما نتكلموا، تما لكل مقال لكل. عندك دستور؟ دستور في الجزائر. في الجزائر عندكم دستور؟ اكيد دستور في الشباب كاع يا اخي. عندكم دستور، مزيان. الدستور ديالك تيقول لك الشعب، حق الشعوب في تقرير مصيرها، بما معناه فين كتسكن انت؟ فين، اش من مدينة؟ انا في الغرب، انا قريب لكم. اش من بلاصة؟ عقليتكم. اش من بلاصة؟ اش من بلاصة؟ مستغانم. عندنا الشعب ديال مستغانم، واحد 100 واحد، 100 في مستغانم، قال لك حنايا شعب بغينا حقنا في تقرير المصير. الشعب، الدستور ديال بلادك تيقول لك حق الشعوب في تقرير مصيرها. ماكش فاهم انت حق الشعوب في تقرير المصير تاعها، ماكش فاهمها بالطريقة اللي تفهمها. يعني اي جماعة تجي رضوان، انت تجيب جماعة وتقول بين دير دولة وقرار مصيري. يعني الشعوب التي كانت معرضه للاستعمار من قبل، مثل لا لا، ماشي هكذاك، الشعوب اللي كاينه عند المغرب. لا، الشعوب التي كانت معرضه للاستعمار مثل الصحراء الغربية اللي كانت معرضه للاحتلال الاسباني ومع دخل عليها الاحتلال المغربي، هذا الشعب هذا نعتبره شعب. مكتوبة عندكم، مكتوبة في الدستور هكا، مكتوبة في الدستور. تقرير المصير، اكيد الشعب اللي كان متعرض للاستعمار يعني تقرير المصير للشعوب التي كانت تحت الاستعمار مثل هي ما كاينش مثلها، بلاش، اصبر، سير معايا. مثل الصحراء الغربية كاخر مستعمره. اي، غير صبر، اصبر معايا غير بشويه، سير معايا بشويه. مثلا ما كايناش عندك في الدستور، هاد مثلا اللي كدوي عليها انت ما كايناش في الدستور. كاينه حق الشعوب، قلتي لي كانت مستعمره، انا كنقول لك الشعب القبائلي كانت عنده مملكة سميتها مملكة كوكو في القبائل، جا الاستعمار الفرنسي استعمرهم، قاوموا رجال شجعان. لكن هذا قبل القانون الدولي، قبل، يعني احنا كنا نشوفوا الصحراء الغربية مشكل قانوني. عندكم يا ودي، حنا ما كنهضروش على الصحراء الغربيه، حنا قلنا لك اسيدي راهم عندكم. يا خويا، قبل ظهور هيئة الامم المتحده، قبل ظهور القانون الدولي، قبل ظهور الحدود، الدول تظهر وتزول عادي. انتم كنتم مملكة مراكش ومع حنا ماشي كنا مملكة مراكش، حنا كنا مملكة دكاله كاع، حنا متفقين. اخي، الدول ماشي معناتها كانت مملكة كوكو ولا كانت الدولة الحماديه ولا الدولة مملكة كوكو في الشعب القبائل. هذيك تقدر على التاريخ قبل ظهور هيئة الامم. ما قبل التاريخ كنتم مملكة كوكو ولا ما كنتوش؟ انا ما مملكة كوكو ما عنديش معلومات على هذه مملكة كوكو عندكم انتم المغاربه. تقلب على المعلومات هادو سيدي، ولاو باغيين غير مملكة كوكو، من حقهم، الله يسهل عليهم اصاحبي. وبنادم طالب مملكة ديالو في كوكو اصاحبي، واش انا كوكو ونقول له لا؟ دابا نتوما كتناقضوا غير مع راسكم. كانوا مملكة كوكو، عندكم التاريخ كتقولوا عندنا مملكة كوكو، ها هي جبنا لكم مملكة كوكو، ها هي عندكم دابا مملكة كوكو. الاسبوع الجاي ها هما اليوم تيخرجوا، واش كانت عندكم مملكة كوكو ولا غنحيدوها من التاريخ؟ دابا زيروا معايا الصمت، الله يرحم الوالدين. دابا اللي بغى مملكة كوكو ها هي مملكة كوكو. الا بغيتو نحيدوا مملكة كوكو من التاريخ، نحيدوا مملكة كوكو من التاريخ. اختاروا. ما فهمتكمش، والله ما فهمتكم بالله. مملكة كوكو، كنا مملكه، شوية ما بقيناش مملكه. حماق هذا البركاني خويا، الله يرحم باك، شكرا بزاف. زيرو معايا صاحبي، انا راه خوكم، راه ما نبغيش لكم الخير الشر، راه نبغي لكم غير الخير. انا والله تنبغي لكم غير الخير بالله. دريس. معذرة سي رضوان، معذرة. واش نتوما كل واش تطلب ولا تعطلتي وقيله في تعطلت تقريبا من اللي بدا الاخر وانا كنطلب. هاد الاخوان تيساينوا بزاف، غير سمحوا لي، كاين شي مشكل عندي ما نقدرش نطلع بالسته، اسمح لي اخويا. هاني هاني يا استاذ. مرحبا خويا. خويا المهم راه المش هرب من دار العرس. واش كانوا ولا كتكونوا في القبائل ولا ما كانش؟ خويا شوف، المش قلت لك هرب من دار العرس. بارك. واش المملكة ديال كوكو اللي قاومت العثمانيين وقاومت حتى 1857 الفرنسيين، في الوقت اللي كانت الجزائر كلها تحت الاستعمار الفرنسي. انا تنهضر الجزائر ماشي الجزائر ديال دابا، الجزائر Alger Alger Alger. لان الجزائر ديال دابا ماشي هي الجزائر ديال ديك الوقت ديال العثمانيين، لا كاين فرق. المهم راه المش مساكين هذوك القبائل، داك الشعب العظيم، صراحة قلتي شعب عظيم، شعب عظيم parce que c'est un peuple d'abord اللي عنده نخب جد مثقفة، وعنده من خيره الكوادر والخبراء والعلماء في العالم، في كندا، في الولايات المتحده، يعني منهم اللي في اليابان وفي la Corée. يعني c'est un peuple qui peut faire la fortune، اللي قد يبني دولة بمقومات الدولة اللي يعني الصحيحه، ماشي ديال ها الخيمة ديالك وها الخيمة ديالي، انا ندي لك نعجة وتدي لي غدا جوج نعاجي، لا انت شد لك تما وانا نشد هنا. Non non, absolument pas. C'est un peuple qui veut le طالبوا ب l'autonomie comme un peuple منذ الاستقلال، طالبوا l'autonomie. L'autonomie يعني غير حكم ذاتي تمايا بالحقوق الثقافيه، ما قبلوش. 2016 طالبوا، عاودوا طالبوا ب l'autonomie بالحريات، والو. Ils sont obligés de demander l'autodétermination. L'autodétermination. و d'ailleurs هذا c'est un principe كاين في الدستور الجزائري، والدستور الجزائري يقول السيادة للشعب، والشعب بغى يا خويا شي حاجة. السلام عليكم. وعليكم السلام. خلي الاخ يسالي ونعطي لخويا يسالي، غير صبر. Ce que je comprends، انا غير من خوتنا في الجزائر يفهموا هذه المسالة، راه هذا دستوركم انتم صوتوا عليه، السيادة للشعب. صافي. وحق الشعوب باش تقرر المصير ديالها، بغات تمشي ما بغاتش الله يعاون. كونوا غير ديمقراطيين مع ذواتكم في حق خوتكم، هذوك راه خوتكم، حنا ما علينا الا نتمنى لكم كل الخير. بو بيناتكم. Tout court, tout court, tout court. Mais d'ailleurs, c'est un peuple très très ancien, c'est un peuple très très ancien, c'est un royaume très connu en histoire. هو اصلا هو l'Algérie، هو l'Algérie هو الاصل. دريس. كله راه غير ممكن يكون عندنا شعب فيه غير 100 واحد، ممكن ولا ماشي ممكن؟ بالمنطق ديالو حق الشعوب، راه اي شعب راه حتى 10 دير شعب، pourquoi pas. Pourquoi pas. اذا شنو هو؟ وربعة أربعة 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 خويا إدريس، أربعة أربعة داروا تمثيلية. أرض la Kabylie تبارك الله ما شاء الله، la Kabylie، البحر، السماء، الأرض، الغابات، شعب مثقف، عندي نخب. اش خاص هذا الشعب باش يدير دولة؟ Bon, je pense انه من حقهم. مرحبا. الا كانت جوج الناس اللي كانوا عايشين في الخلا تما بالقياطن، داروا لهم دولة تما في مخيمات ديال العيون في الرابوني والداخله في الرابوني الكوبي، ايوا علاش هادو ما يديروش دولة؟ هذا شعب صاحبي، هذا شعب. سير تبارك الله عليك اخي ادريس، الله يحفظك خويا. تحياتي. تحياتي. تحياتي اخويا، تحياتي. من حقكم الخوت، كانت كوكو ولا نحيدو كوكو اليوم من التاريخ، اليوم نفريوها. السي حكيم، كانت كوكو ولا ما كانتش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. والله كنت حاب نتكلم برك مع ادريس parce que سمعته هضر هضره. فوت دريس، فوت دريس، فوت دريس، فوت. لا لا. لا لا معليش. واش أخي. كانت كوكو ولا ما كانتش؟ إيه كانت كوكو، معليش نسقسيك حاجة برك. هو ردوا كوكو اخويا، ردوا كوكو الاسبوع معليش الجاي. اخي معليش، حبيت نسقسيه، قال لك لانه مملكة كوكو هي اللي حاربت فرنسا. اييه. انتوما تحبوا الرجال اللي يحاربوا على الوطن تاعهم. اييه، حنا كنبغيو الرجال. صح، سما اللي يحارب على الوطن تاعو راجل. اييه. واللي يطلب الحماية راجل عليك، حيت ما كاينش شي واحد كيطلب الحمايه، حيت في الوقيته اللي لا لا، كانت سنة الحماية 1912 طلبت الحمايه. شوف، حيت الوقيته اللي كانت الحماية انت كنتي ما رضوان. كنتيش اصلا. رضوان، دابا المشكلة ما الحماية. عندناش في الحمايه، اسمع. عندكم في الحمايه، عندكم. حنا المشكلة ما عندناش في الحمايه، عندنا المشكلة إيه. في كوكو، واش غنردو كوكو ولا نحيدو كوكو؟ انا سقسيتك على الحمايه، سما انتوما ما عندكمش هذيك كوكو. الخصلة اللي ما عندكمش خصلة تاع كوكو. غنديروا الكوكو الاسبوع الجاي، هما ان شاء غيديروا الله في الكوكو. المنام. لا لا، احلام سعيده، نوم، تمنى نوم، من حقك، من حقك نوم، تمنى. خويا بيناتكم. اتمنى. بيناتكم. اتمنى، شوف، من حقك اسبغ الخريطه، parce que نتوما تحبوا تسبغوا، تحبوا ديروا الالوان في الخرائط، تكبروا شوية من ذاك المغرب، من ولكن ذاك. واش حنا درنا شي حاجة حبيبي؟ دابا بيناتكم نتوما وفرنسا، بيناتكم نتوما وامريكان، هما غيديروا الاعلان من امريكان. شنو شغلكم. الاعلان تاع واش؟ جواز السفر اللي تدخل به لل salle de bain، الصالون، وين حيدخلوا بجواز السفر هذاك؟ غيديروا اعلان احياء الدولة من واش نيويورك. يحيوا؟ بصح ما نسقسيك، جواز السفر تاعهم وين يسافروا به؟ واش العلم لله اخويا، انا ما عرفتش، انا ما بيناتكم. جواز أشوف. السفر هذاك تقدر تدخل به لداخل البيت تاعك هكذا، تعطيه لداركم وتدخل، ما بصح ما تقدرش تسافر. بيناتكم حبيبي، بيناتكم بيناتكم. معليش معليش رضوان، انا نقول لك احلم على روحك، نوم خويا العزيز. انا والله ماشي حبيبي، انا ما عنديش علاقة بكم، انا عندي لا لا. كنش معليش، انا راني نقول لك احلم، فرح، ضحك، مانيش حاب انا ما كنحلمش حبيبي. انا شوف، واش عندك دستور؟ نعم. عندك دستور في البلاد؟ كاينه بلاد ما عندهاش دستور؟ بلاد دستوركم كيقول لك من حقك تحلم او لا لا؟ احلم على روحك، هذيك شغلك، احلم على روحك، ما انا قلت لك والله ما نحرمك. هاد الناس هادو كيحلموا بالمنطق ديالهم انطلاقا من الدستور ديالكم، يحلمون صح. بإحياء الواقع وش الدولة. يقول؟ صح، الواقع وش يقول؟ هاو المشكل. اش يقول؟ انت احلم في الواقع، مانيش نشوف راك تحكي انت جمهورية قبايل وهذه. انا ما دويتش على جمهورية حبيبي، غير فهم. الولايات كامل الولايات تابعين للجزائر، عندنا مالكم جواز سفر محسوسين؟ واحد. احبيبي احبيبي، انا ما دويتش على جمهوريه. يا روح. مالكم محسوسين من الجمهوريه؟ لا، انا محسوسين. مانيش. انا كنهضر لك على كوكو وكنهضر لك على الدستور الجزائري وكنهضر لك على شعب القبائل، عادي. عادي عادي، خذ راحتك على كل حال رضوان. واش انا هو فرحات مهني؟ واش انتم ماشي مشكلتكم شنو هي؟ شوف، مشكلتكم انه مملكة كوكو قاومت عليكم، قاومات. صح، ما طلبوش الحمايه، انا راني قلتها لك، كي ما طلبوش راه الحمايه. حبيبتي، نقول لك لسبب بسيط، نقول لك علاش. انا حيت في شوف ذاك انا معاهم الوقت في هذه. واحد في ذاك الوقت ما كنتيش اللي غتطلب الحمايه، كيهضروا مع الناس اللي كانوا، انت ما كنتيش، كانت مملكة كوكو، انت ما كنتيش اصلا، انت تاسستي في 62، قالها لك شارل دو غول، انت تاسستي في 62. كنقول لك غير شنو قال، انا ما قلتش، هما اللي قالوا، قالها لك ايمانويل ماكرون، مش انا اللي قلت صاحبي، انا اقول ما قيل، je ne fais que reporter ce qui a été dit، ما قلتش انا صاحبي. سيروا فكوها مع داك اللي قالها لكم شارل دو غول، الفيديوهات كاينه. شكرا خويا البركاني. فكوها مع ايمانويل ماكرون اللي جا عندكم وبستوا له يديه، ماشي كلشي بطبيعة الحال، واللي اليوم في وسط باريس داير لكم، هو في وسط باريس، الرئيس الفرنسي في وسط باريس في ال septième arrondissement داير لكم نصب تذكاري تعترف باستقلال المملكة المغربية واستقلال تونس ولا يعترف. وريتكم مشيت حتى لفرنسا على ودكم، مقطع billet aller و retour وشاد l'hôtel حداكم قريب ليكم، قريب للقنصل السفارة الجزائريه، غير باش نسكن حداكم، غير باش نصور لكم الفيديو ونقول لكم هاكو شوفوا واش كتقول عليكم فرنسا. واش انا قلت لكم شي حاجة؟ والله الا خسرت عليكم زبالة ديال الفلوس باش نوريكم ديك الفيديو. انا عارف الجزائريين فيها الرجال. وعارف الدولة الجزائرية غت contacter فخامة الرئيس وتقول له حيد علينا هذا النصب التذكاري اللي داروا لنا جاك شيراك. وعارف الدولة الجزائرية غتقطع العلاقات ديالها، شكرا اختي نوره، غتقطع العلاقات ديالها مع فرنسا حيت اليوم خرجت المسيره، وعارفه انها غتقدر تقطع العلاقات ديالها مع امريكان الاسبوع المقبل، حيت ميريكان غيدار من عندها الاعلان من نيويورك. انا هادشي عارف، الدولة الجزائرية شي كورة وتقد على هادشي. انا قلت لكم لا، انا عارفكم واعرين واعرين، وبيناتكم اخويا انا بغيت نفهم بيناتكم احبيبي، بيناتكم اخويا. اموركم الداخلية. الأستاذ رضوان، السلام عليكم. الأستاذ رضوان، كي داير خويا العزيز؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك اخويا، تبارك الله عليك. نجيب chargeur، صبر. والله لا يا اخي، هو oui خويا. نجيب غير واحد ال chargeur وانا معاك باش ما يوصلناش اللعيبة. تفضل اخي. هو المفهوم تاع الدولة يا اخي، الشعب، السلطة والارض والقبائل عندهم كاع هاد المؤهلات يا اخي. عندهم السلطة في فرنسا وهي اخي، و المهم عندهم كاع المؤهلات للدولة، وهما شعب عريق، وهما كانوا قبل ما تكون الدولة الجزائرية يا اخي. وانا بالنسبة لي حاجة معقولة يديروا الدولة ديالهم، وماشي شي حاجة نتاع العيب ولا. والجزائريين يا اخي من 75 هما يناقشوا معنا الشؤون الداخلية ديالنا نتاع الصحراء، ودركا راهم مشاو للريف. يعني انت هما خص يصبروا كما حنا صبرنا معاهم من 75، هما يصبروا معنا شي شوية وما فيها والو يا اخي. وانا غادي نزيد بعيد عليك يا اخ رضوان. Bien sûr. انت نسيت يا اخي توارك في الجنوب الجزائري، نسيت الازواد يا اخي، شعب عريق في الجنوب الجزائري. الشاويه. الله يا ودي يا اخي، الله يا ودي، راه عندهم بزاف الشعوب اللي بغات الاستقلال ديالها. ومثلا الجنوب الجزائري ما عندوش شي علاقة مع الشمال الجزائري، الجنوب الجزائري مختلف على الشمال الجزائري، ومحقهم يا اخي، محقهم يكونوا يديروا دولة ديالهم ويستغلوا البترول ديالهم والغاز ديالهم. الثروات في الجنوب الجزائري كيمشيو للشمال، وهذا راه ماشي عدل يا اخي. حنا مثلا المغرب يا اخي بنى العيون والداخله والسماره، راهم اجمل المدن في المغرب. الجزائر يا اخي مثلا تمشي لجانيت في الجنوب الجزائري، ولا تمشي لتندوف، ولا تمشي للجنوب الجزائري، تقول راسك راك في افغانستان، ما عندهم والو يا خويا. وانا كنستغرب من الوطن ديالي علاش ما كنبنيش، علاش الا عندي الثروات في الجنوب علاش ما نخليش في الجنوب ونكون الجنوب الجزائري. الميكروات الاخوان، الميكروات، الله يرضي عليكم. قلت لك يا الاستاذ رضوان، قول لي انت مع انهم يردوا مملكة كوكو ولا لا؟ انا معاها 100%، وانا موجده يا اخي، وانا ندير لهم القنصليه ديالهم عندي في وجده باش الجزائريين يشوفوها. الحداده راك عارف اخويا. ولكن دولتك اخويا ما غتبغيش، المملكة المغربية ما كتدخلش في الامور الداخلية. غير رايك انت، غير واش تتضامن ولا لا؟ انا رايي كمواطن بسيط اللي ما نعرفش الخفايا نتاع السياسة، انا معاها يا اخي، معاها مغدا ان شاء الله. ولكن الدولة ديالي دولة رزينه يا اخي، ودولة قديمة في المنطقة، وعندهم الاعراف السياسية وعندهم الخلفيات ديالهم يا اخي. شكرا. تحياتي حبيبي، تحياتي. تقدر تنزل حيت لانه كاين مشكل ما كنقدرش. Oui خويا رضوان، طلع لي في راسك. بسلامه خويا. الله يحفظك، الله يحفظك خويا عبدو اللي فهمتي. ما المهم ما مسابيناتكم. خويا عبدو مرحبا بك خويا. كبروا لخويا الميكرو، شنو عنده شي حاجة فيها كوكو ولا؟ ها الماك، ها الماك، الماك، ها الماك. مرحبا بك خويا. ماك ديليفري. انت تتقيسنا، انت كتقيسنا. تفضل اخويا عبدو. عبدو ما كاينش. ميمونة تفضل اخي عبدو. تحياتي، كنسمعك حبيبي. قلت لك اخي من ديك الوقيته ملي كنتي كتقول ماك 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 ما فهموكش، وجبتي لي انا، جبتي لي الجو هذيك الساعة. من هذيك الساعة وانا كنتسنى صافي جبتي هذا وجات مع هذا. بالنسبة للماك يا اخي، باش الاخوان يعرفوا هنا ماك كنتي كدوي عليه. وبالنسبة اخي القضية حيت دازوا بزاف ديال النقاط، غير واحد النقطه، واحد الاخ فاش كان كيهضر على الصحراء المغربية وبن بطوش، بغيت نعاود لك غير واحد المستملحه. ديما انا كنلوح لك شي مستملحه في الموضوع. كان واحد الاخ كان المهم دابز مع واحد الكلب حاشاك وعضو في يدو شد. حيد حاشاك، حيد بعدا حاشاك، ما كتعجبنيش انا حاشاك. واخ، شادو في يدو عضو بحال بلاتي، قول لي غير الكلب حاشاك، ما ربي ما ذكرهاش في القران، ذكر الكلب ما ذكرش حاشاك. تفضل. على اي هذا فهاد القصة راه هو اصلا انسان، دابا تعرف شكون هو. دابا عض ليه هذاك اليد في هذاك الكلب في يدو، ودايزين شي عيالات في الدرب وتيقول لهم، وراه شاد فيه الكلب، تيقول لهم يدوزوا يدوزوا راني شاد ما تخافوش. فهمتي؟ دابا الحال الجزائريين مع بن بطوش، هو راه عض فيهم، تيقولوا لينا حنايا راه هادي راه دولة، راه هذا راه هو شاد فيهم عاض فيهم مزيان. هذا بالنسبة للقضية ديال بن بطوش. اما بالنسبة ل la Kabylie اخي، فهي يعني مملكة عريقة وتاريخيا معروفه، مملكة كوكو. وبالنسبة للناس اللي يعني نذكروا شي مقاومين كانوا يعني من معتوب الوناس، ماسينيسا قرماح، هادو من بين الناس اللي ناضلوا في واحد الحقبة وتغتالوا من النظام الجزائري اللي هو معروف يعني القتال. اللي بغيت نمشي ليه عاوتاني رضوان هو النقطة ديال الريف. فاللي يعني كانوا داروا الجمهورية اللي كيسميوها البوليزاريو، دايرينها يعني بالناس جايبينهم من الصحراء، من جنوب الصحراء ومن هذا. السيد اخويا عبدو، علاش تشرح ليه؟ خليه يدير اللي بغا، من حقه. لا، بغيت يعني ننبه الاخوة الجزائريين ان المشكل ما دابا يولي تنباش اسيدي، ما تنباش، كاينه عندهم اسيدي، علاش عندهم، ولكن باش مكونين دابا الناس اللي الا كنتي باغي دير باغي احنا دابا غنبداو في المدرسة في التحضير يا صاحبي. الريف اخي، الريف. يا الريف خليهم اسيدي، داروا تمثيلية جمهورية الريف، الله يسهل عليهم اسيدي، الله يسهل. التمثيلية اللي بغيت نقول فيها جملة وحده، ان دوك الناس الا بغيتو يتفاهموا عليكم غاليين، راه خصكم ناس بولق، خصكم تجيبوهم من الدول الاسكندنافية ولا منين، وغيتقاموا عليكم غاليين، ماشي بحال هادو غير جمع من الصحراء وحط راك كتكون في دولة هذا. OK اخي، الصوت ما بقاش عندك اخي، تبارك الله عليك. شكرا اخي رضوان، الى فرصة قادمة ان شاء الله. تحياتي تحياتي. خليها سيدي عنده، كاينه، متفق معك. الجزائر فيها تمثيلية جمهورية الريف، الجزائر فيها جمهورية الصحراء الغربية ومقرها تندوف. الله يسهل عليكم، ما قدكمش عام خذوا عامين، ما قدكمش عامين خذوا 3 سنين، ما قدتكمش 3 سنين خذوا 50 سنة أخرى. الدنيا هانية، حنا مغاربة، أنا مغربي تنقول لكم الله يعاونكم، الله يسهل عليكم. شكرا عبدو، تقدر تنزل. نزل لي اخي، راه ما بقيتش عارف. ما غادي ننزل، الا بغيت ننزلك غنزل كل شيء، صبر بلاتي. ناديه الريفيه، مرحبا. اهلا خير رضوان، السلام عليكم. تحياتي. الصوت مزيان؟ لان اليوم والله الا غير سرقه الويفي، ما نكذبش، عندي مشكل مع الويفي ديالي، سرقه الويفي ديال الجيران. على اين ضحكني هذاك اللي قال لك ما كيدخل بين الظفر واللحم غير الوسخ، وبديت كنشوف انا من فوقاش هما محشيين بين الظفر واللحم اكثر من 50 عام. راه دودو. والله العظيم. بغيت قبل ما نطرق هذا الموضوع ديال القبايل، بغيت غير نحيي ديك السيدة اللي هذيك النهار دخلت عندك ديال شدوا رواحكم المراركه، الله يعطيها الصحه. فوق ما كنبغي نفوج على قلبي كنمشي على الفيديو ونسمع لها ونبدا نضحك بوحدي كي الهبيله، تبارك الله عليها. لارغوس، الله يحفظك، سميتها ايام ديك. ناري ناري. راه بانت لي كتبت شي ياك. الله يعطيها الصحة. المهم كنحيي من هنا. اللي بغيت نقول، عندي بنت خالتي مزوجة مع قبايلي، و bien sûr في الاول كتعرف الريافه وهذا، لا شداك انت يا دي جزائري. بالنسبة لنا حنا قبايلي وجزائري كالعائله ما كانتش بغات في الاول، او هي والو شدات في، قالت لهم انا هذا اللي غادي ندي. فعلا جاو عائلته، هما عايشين ولكن في فرنسا، جاو من فرنسا ودرنا لهم العرس. او التقاليد ديالنا الريف، ولبسناه الجلابه اول مرة كيلبسها. المهم درنا لهم كاع التقاليد ديالنا الا هذيك الميده، قال لك انا ما نركبش فيها، هي كتقول له تركب، هو كيقول لها انا ما نركبش. ولكن راسو قاصح وكمل هضرته، ما ركبش فيها، قال انا طويل ما ركبش انا في هذا الشيء. على اي زعما صراحة حبابو عجبهم ديك التقاليد وداك الشيء، اول مرة كيشوفوا داك العادات ديالنا د العرس وهذا. المهم فات شي سنوات، كان وقع شي الجزائر وقيل داك الوقت ديال ام درمان، وقيل فاش تاهلوا للمونديال، قلت السيد جزائري انا غادي نهنئو فعلا، صيفط له ديك الساعة واحد ال message، جمال مبروك عليكم كذا كذا. رد عليا السيد، الجزائر ربحات مشات تاهلات، رد عليا merci merci. فات واحد الوقت لقيت مع بنت خالتي وبغيت زعما نوري لها، قلت لها راه هنيت راجلك فاش الجزائر ربحات. قالت لي وهي تقول لي، قالت لي راه ديك الساعة قال لي علاش الناس كيهنئوني انا. جيت انا قلت لها هو جزائري، قالت لي لا قبايلي، قلت لها oui قبايلي جزائري، قالت لي لا، قالت لي هو، لانه هضرت عليه ما هضرتش على، قالت لي هو فاش كيسولو انت منين كيقول لهم انا قبايلي فقط. انا قسما بالله خاي رضوان اول مرة استغربت، لان اول مرة انا بالنسبة لي قبايلي هو جزائري، اول مرة كنعرف ان كاينين قبايليين كيقولوا حنا ماشي جزائريين. قالت لي لا هو ماشي جزائري، هو فقط قبايلي. هما اختي ناديه هما راه كاينين دابا، راه قلت لك اكثر من 14 مليون، كاين اللي كيزعم يقولها وكاين اللي خايف يقولها وكاين اللي تيخرج برا سميتو عاد يقولها. c'est vrai voilà. دابا هما الداخل داك 12 مليون اللي كاين لداخل، عم الله شحال فيهم حتى هما كاين اللي كيطلعوا لنا هنا non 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 حنايا هذا حنا هذا، ولكن فيهم ديروا لهم حتى هما استفتاء، كي كطلبوا نتوما الاستفتاء في الصحراء ديروا لهم استفتاء وشوفوا شحال من قبايلي. voilà voilà. والكلمة الاخيرة انا من كاريفيه المملكة المغربية، نحن مع جمهورية القبائل ظالمه او مظلومة. و اش كيقول لك واحد المثل اللي قلتيه انت، كما تدين تدان، انتم تتجرعون من نفس الكاس وانتم اللي بديتوا. يلا تحياتي يا سي رضوان، تبارك الله عليكم. وبيناتهم، انا بالنسبة لي بيناتهم بيناتهم، حنا غير نتفرجوا، حنا نتفرجوا. يلا تحياتي، يعني نهبط راسي، يلا نقلب على الدروج، يلا هبطي على الدروج. يلا كم يسولي، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير اخويا رضوان، لاباس؟ كل شيء مزيان، الحامدين الشاكرين. كي داير الرباطي ديالنا؟ الله يحفظك. ايوا انا بعدا تنستغرب على ان الناس ما كانوش عارفين ان القبايل ماشي جزائرية. انا عمري ما سمعت شي قبايلي قال لي انا جزائري. ايوا عيش نهار تسمع اخبار اختي عيش. والله تنهضر معاك قسما بالله، اغلبية ديال القبايل اللي تنعرفهم انايا تيقولوا لي حنا ماشي جزائريين، حنا قبايل، وحنايا des chrétiens، واصلهم des chrétiens من عهد الملكة كاينه ديالهم اللي طلعوا لهم المرابطين ديالنا. فيهم المسلمين. ديك المسلمين ديالهم جاو من عندنا. انا نقول لك القصة ديال العائلة راجلي، جاو من عندنا من مراكش. راجلك قبايلي؟ الاسلام، اييه، من العرب مراكش. هو اختي حتى هو بيناتهم. هو طلعوا هو عارف القصة اكثر منا حنايا، تيقول لك حنا اصلنا مغربي، صيفطنا يوسف بن تاشفين للقبائل باش نشروا الاسلام. هذيك الساعة اللي صيفطوا ما كانت لا جزائر لا والو. كانوا قوم في ضلاله دخلناهم الاسلام. وراه دابا باقي لنا حاجة وحده، راه لبسنا فخامة الرئيس الجلابه ودخلناه للجامع، يا ربي كملنا ربي الحسنات ونبقاو ان شاء الله تنصيفطوا فخامة الرئيس للحج باذن الله. انا دايرها عهده عليا، شوف عهده عليا تنصيفطوا للحج ان شاء الله. لبسناه ودخلناه يصلي صلاة العيد هو وشنقريحه ان شاء الله، وبيناتهم حنا غنصيفطوا للحج ان شاء الله. اي. السؤال المطروح اخويا رضوان علاش طلعت معاك اليوم، هو ماشي علاش هاد الحركة ديال الماك معروفة وتنقولوا على ان قبايليين وتنحسوا براسهم ماشي جزائريين. السؤال المطروح هو علاش كاينين شي جزائريين من الشاويه ومن بلدان اخرى بحال وهران وداك الشيء اللي مساندين هاد الحركة، هما اللي خرجوا في الباريس وتيخرجوا تيساندوا هاد الحركة. هذا هو السؤال. تالبعين جلاله بالنوافخ. وهراني في الوقفة، راه قبايلي في الاصل، راه قبايلي. وكانوا تيجمعوهم عندنا في فرنسا هنا، تيجمعوا تيقول شكون يمشي معانا، شكون يمشي معانا، مدرمين اللي وهراني اللي جزائري اللي لا لا، راه ما فهمتيش كامي، هذوك راه قبايليه، هما اصلا قبايليه. الاصل ديالهم كان. لا تنقول لك انايا جارتي من قول لي انت من الجزائر العاصمة. الجزائر العاصمة راه فيها بزاف ديال القبائل، ولكن راه حتى كيخرجوا ما يقد الله يحسن العوان، راه كيعرفوا النظام الجزائري كي داير، راه حتى كيخرجوا من الجزائر عاد لهم الودان. لا اللي هنا راه تحت مع النظام، تيقول لك بغينا نجبدوا لهم الودن، حيت سولتهم قلت لهم علاش غاديين، قالوا لي بغينا نجبدوا لهم الودن، قلت لهم لا يعقل، mais c'est pas possible كاع على هاد الدرجة. هما يقول لك حنايا متضامنين مع الماك، هادوك رجال وبغاو يخرجوا، وانتوما وانت معاهم؟ اختي يدافعوا عليهم. انايا اخويا نكذب عليك، انا معاهم، انا معاهم، وباقي فين نسمعوا الغرب الجزائر وجنوب الجزائر وهي غالبه، داكشي كاع اللي حرتوه غادي يدكوه. تحياتي تحياتي اختي كامي، انا ما مع ما ضد، انا بينات. انت ما مع ما ضد؟ بيناتهم. انا بغيت غير نخليهم بيناتهم. شغلهم هذاك اختي، بيناتهم، انا ما صغريش، انا ما شغليش. خويا والله الا حنايا حنا تنتفرجوا. هذه بيناتهم اختي. تحياتي اختي كامي. خويا. الله الله عليك، الله يحفظك. انا بيناتهم، انا ما سوقيش، انا ما شغليش. Pardon نزلتك. خوتي اختي، خوتي، انا ما سوقيش. انا اليوم كنهضر لكم على شعب القبائل، قلت لكم راه عندهم الجنسية الجزائريه، قلت لكم منهم اللي عايشين في الجزائر، قلت لكم terrain الجمهور دخل فيه تيقول لك حنا القبائل حره، وانا بغيت نفهم واش هادوك. انا في الاول بديتكم واش باغيين سبيطار، نقولوا سيدي طالبين سبيطار من حقهم، مطالب اجتماعيه. واش طالبين جامعه؟ نقولوا سيدي مطالب اجتماعيه. واش باغيين يبدلوا الوالي؟ نقولوا سيدي مطالب اجتماعيه. ما عرفتش انا اش باغي براسي، كنتسائل لكم هذاك، فكوها بيناتكم. انا بغيت غير نفهم، الخوت اللي عنده شي جواب يجاوبني الله يرضي عليكم، وبيناتكم شغلكم اخو. السلام عليكم. السلام سي هواري خويا، مرحبا بك. كيف رضوان؟ لاباس غاية؟ الله يحفظك حبيبي، الله يحفظك خويا، مرحبا. الحمد لله لاباس. وال sujet تاع اليوم شحال القبائل تانيك؟ على القبائل؟ لا، على القبائل، على القبائل. على القبائل، على la région تاع القبائل. مالهم مساك؟ مانيش عارف، شوف انت، انا ما على باليش والله، دخلت على غفلة راني سمعتكم تهضروا على القبائل، ما قال القبائل مالهم؟ واش اللي طالب ال guest كله من الصباح هو جالس يسايل؟ باغي يسقسيك، باغي والله لا دخلت غير دروك، نحلف لك تانيك بالله. ولا وبلاتي شوف، قبل منك دخلت غير دروك. كاين 99 واحد كتساين قبل منك. والله الا دخلت غير دروك هي، سبحان الله، راني نحلف لك بالله، كاين حاجة خير من الله ولا؟ بصح كي سمعتكم تهضروا على القبائل، انا غادي نقول لك القبائل فيها مانيش عارف، يبان لي غادي يجبدوا رواحهم، غادي يديروا دولة وحدهم في بالي. مازال ما داروهاش اخويا، مازال. لا، انتم راكم باغيين هكا. لا لا لا، لا. حنا ما سوقناش اخويا. سبحان الله، لا انت ما سوقك، سمعتك تقول ما سوقك، بصح كاين اللي يسوقهم، كاين ولاد بلادك اللي راه سوق، ولاد بلادك، اسمح لي، ولاد بلادك اللي راه سوقهم. انا غادي نقول لك حاجه، اسمح لي رضوان. اسمع، الملك ديالي والدستور ديال بلادي والحكومة ديال بلادي كتقول لكم بيناتكم شغلكم. ايوا زيدني ونزيدك، الملك ديالك راه سوق، يقول لك خاطيني، سوق ماشي سوقي، وانتم الشعب، والشعب راه سوقه. مانيش فاهم انا، ماشي انت، ماشي نهضر عليك انت، الشعب. شوف دابا هذه هي حرية راه سوقه هذه. ولكن انا خليني نقول لك حاجه، اسمح لي رضوان، نقول لك حاجه. قول لي مالهم. ومعليش، عبر عبر يا ودي، عبر، معليش، وعبروا على رواحكم. اسمع، غادي نقول لك حاجه. اسمع السؤال شريف، تسمع السؤال. اسمح لي رضوان، غادي نقول لك حاجه، اسمع لي، اسمع لي، صلي على النبي. واسمع السؤال مع العار المهمه، لما اسمع السؤال. روح. هادو دابا شنو باغيين؟ الهواري. شكون هادو بعدا؟ علي من راك، على القبائل ولا علي من راك على منطقة القبائل؟ واش راهم باغيين؟ اش باغيين الماك؟ اش باغيين الماك؟ ما سمعتكش غاية، ما سمعتكش. الماك اش باغا؟ ايه، واش باغيين؟ راهم باغيين الشعب المغرب، الماك هذه هذا اسمع لي، الماك اللي ينقضب في الجزائر يندبح، يديرها مليح في راسك. اللي ينقضب، شوف، القطر الجزائري الداخل يندبح. علاش؟ سمحتني؟ لا لا، شوف، الماك هذا اللي تهضر عليه. اسمح لي، اسمح لي. كان يهضر الدولة. لا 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 لا. هكاك، parce que هذه الماك parce que c'est des terroristes هادو، راك فاهم؟ c'est des terroristes. علاش؟ اسمع لي، ما تبلعش عليا. هادو c'est des terroristes، والناس وانتوما في المغرب باغيين تردوهم عندهم حق. هادو c'est des terroristes. علاش؟ واحد اللي، شوف، واحد اللي كاتب اليهود، انا pour moi c'est un terroriste. بلاتي، صبر. سمعتني؟ واحد اللي مطبع وكاتب اليهود c'est un terroriste. هذاك الكلب، اسمح لي، هذاك الكلب تاع الماك اللي راه في فرنسا يشرك، c'est un juif. ما تخسرش الهضره، عاود. كيفاه؟ قطع الميكرو وعاود الجملة اللي قلتي، اسمع. واه واه، سجل سجل. اشنو مالهم؟ او ماشي نسمع فيك، على بالك ماشي نسمع فيك، dommage، ال connexion راه عندي شوية ça va pas. ساكن، مالهم مالهم؟ لا لا، انا ما خسرتش الهضره، انا نهضر معك. لا، غير قلتي. انا نهضر معك le plus gentil possible. انا عارف عارف. مالهم مساكن الماك؟ مالهم؟ شكون مساكن؟ شكون الماك عندك انت مساكن؟ الماك انت عندك مساكن؟ شعب مضطهد صاحبي، وعندكم في المغرب عندكم مساكن. حنا pour nous الكلمة اللي قلتي، عاود الكلمة اللي قلتي. لا سيدي. السلام عليكم. اسمع لي، اسمع لي، اسمع لي، اسمع لي، هادوك الدودة. اصبر اصبر اصبر. اسمع لي، اسمع لي، اسمع لي، رضوان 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 رضوان، هادو c'est des futilités هادو. لا سيدي، دوي. علاش طلقتي سديتي الميكرو؟ انت اللي سديتيه. دوي، غي دوي، نسمعوك، غي دوي، راك مسجل، غا دوي دوي، سمعوها الدولة الجزائريه. عاود اش قلت السي الهواري؟ اسمع اسمع، علاش راك، بصح علاش راك تبلع لي في الميكرو؟ علاش راك تبلع لي في الميكرو رضوان؟ يعطيك الشيخ، الله يحفظك. خليني نهضر، علاش راك تبلع لي؟ انا بغيتك تدوي، ما نبلع علاش؟ اسمعني، اسمح لي فيفو فيفو، اسمح لي دقيقه. شوف شوف شوف، غادي نفهمك غير حاجه، غادي نفهمك غير حاجه. شوف الدوله، شوف شوف شوف، الدولة الجزائريه، جميع واحد، شوف، جميع واحد يدنا بالتراب يدنا. أربعة راني. فيفو. الهواري. داري نشوفه هو. هواري. لا، ما يحفظك العزيز، السلام عليكم. هواري. السلام عليكم. رضوان. نزلتك لان عنده ال réseau. المهم بغيتكم غير تسجلوا بحال هاد اللقطات الخوت. شوفوا دابا نتوما القبيليه، الجزائريين، العرب اش كيقولوا عليكم. السلام عليكم رضوان. وعليكم السلام. انا غير سجل يا تاريخ شغلكم، انا ما زوقيش بيناتكم، هذا راه عربي ماشي قبيلي. تفضل اخويا، مرحبا. الله يجازيك، راك داير سي رضوان؟ الله يحفظك يا حبيبي، مرحبا بك. صحتكم لاباس؟ لاباس الحمد لله اخويا. انا بغيت نفهم غير حاجه. قول لي. انا نسمع نهضر فيكم، تهضروا على قبائل وعلى العرب، وزعما شي la différence ما بين القبائل والعرب؟ القبائل انا هذه بين انا مثلا ماشي غير امازيغي، انا عربي، ولكن هذا ماشي هو le débat. انا بغيت الله نعرف. يبارك، الله يبارك، خليني نزيد نفهمك رضوان. دروك القبائل تاع الجزائر اصول جزائريه، يعني ما كان حتى مشكل ما بين القبائل والعرب والجزائريين. عارف اللي كاين، عارف اللي كاين. ما كانش حتى مشكل يا راجل. هذه ديها من عندي بصفتي كجزائري خويا العزيز، رانا كخاوه خاوه وكع لاباس علينا وما خصنا والو. انا السؤال.